شاهد شاب يهودي يتسبب في إسلام أكثر من 6000 يهودي في فلسطين، والسبب لن يخطر على بال أحد. سبحان الله. ولكن إذا كنت مسلما ادعمنا بإعجاب لنعرف عدد المسلمين في هذا الفيديو، ولا تنسى أن تصلي على النبي في كومنت. Audio Jungle. في مكان ما في فرنسا، وقبل ما يقارب 50 عاما، كان هناك رجل عجوز تركي عمره 50 عاما اسمه إبراهيم، ويعمل في محل لبيع الأغذية. كان هذا المحل يقع في عمارة تسكن في أحد شققها عائلة يهودية، ولهذه العائلة اليهودية ابن اسمه جاد، له من العمر 7 أعوام. اعتاد الطفل جاد أن يأتي لمحل العم إبراهيم يوميا لشراء احتياجات المنزل، وكان في كل مرة وعند خروجه يستغفل العم إبراهيم ويسرق قطعة الشوكولاتة. في يوم من الأيام نسي جاد أن يسرق قطعة الشوكولاتة عند خروجه، فنادى عليه العم إبراهيم وأخبره بأنه نسي أن يأخذ قطعة الشوكولاتة التي يأخذها يوميا. أصيب جاد بالرعب، لأنه كان يظن بأن العم إبراهيم لا يعلم عن سرقته شيئا، وأخذ يترجى العم إبراهيم أن يسامحه، وأخذ يعاهده بأن لا يسرق قطعة الشوكولاتة مرة أخرى. فقال له العم إبراهيم: أعدني بأن لا تسرق أي شيء في حياتك، وكل يوم وعند خروجك خذ قطعة الشوكولاتة فهي لك. فوافق جاد بفرح، ومرت السنوات، وأصبح العم إبراهيم بمثابة الأب والصديق لجاد، ذلك الولد اليهودي. كان جاد إذا تضايق من أمر أو واجه مشكلة ما يأتي للعم إبراهيم ويعرض له المشكلة، وعندما ينتهي يخرج العم إبراهيم كتابا من درج في المحل ويعطيه لجاد، ويطلب منه أن يفتح صفحة عشوائية من هذا الكتاب. وبعد أن يفتح جاد الصفحة، يقوم العم إبراهيم بقراءة الصفحتين التي تظهر، وبعد ذلك يغلق الكتاب ويحل المشكلة، ويخرج جاد وقد انساح همه وهدأ باله وحلت مشكلته. مرت السنوات، وهذا هو حال جاد مع العم إبراهيم التركي المسلم كبير السن غير المتعلم. وبعد 17 عاما أصبح جاد شابا في 24 من عمره، وأصبح العم إبراهيم في 67 من عمره. توفي العم إبراهيم، وقبل وفاته ترك صندوقا لأبنائه، ووضع بداخله الكتاب الذي كان جاد يراه كلما زاره في المحل، وأوصى أبنائه بأن يعطوه لجاد بعد وفاته كهدية منه لجاد الشاب اليهودي. علم جاد بوفاة العم إبراهيم عندما قام أبناء العم إبراهيم بإيصال الصندوق له، وحزن حزنا شديدا وهام على وجهه، حيث كان العم إبراهيم هو الأنيس له والمجير له من لهيب المشاكل. ومرت الأيام، وفي يوم ما حصلت مشكلة لجاد، فتذكر العم إبراهيم ومعه تذكر الصندوق الذي تركه له، فعاد للصندوق وفتحه، وإذا به يجد الكتاب الذي كان يفتحه في كل مرة يزور العم في محله. فتح جاد صفحة في الكتاب، ولكن الكتاب كان مكتوبا باللغة العربية وهو لا يعرفها. فذهب لزميل تونسي له وطلب منه أن يقرأ صفحتين من هذا الكتاب، فقرأها. وبعد أن شرح جاد مشكلته لزميله التونسي، أوجد هذا التونسي الحل لجاد. ذهل جاد وسأله: ما هذا الكتاب؟ فقال له التونسي: هذا هو القرآن الكريم، كتاب المسلمين. فرد جاد: وكيف أصبح مسلما؟ قال التونسي: عليك أن تنطق الشهادة وتتبع الشريعة. فقال جاد: أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله.
أسلم جاد، واختار له اسما هو جاد الله القرآني، وقد اختاره تعظيما لهذا الكتاب المبهر، وقرر أن يسخر ما بقي له في هذه الحياة في خدمة هذا الكتاب الكريم. تعلم جاد الله القرآن الكريم وفهمه جيدا، وبدأ يدعو إلى الله في أوروبا، ونزل في فلسطين وكان يدعو اليهود الموجودين في تل أبيب، حتى أسلم على يده خلق كثير وصلوا ل6,000 يهودي ونصراني. وفي يوم من الأيام، وبينما كان يقلب أوراقه القديمة، فتح القرآن الذي أهداه له العم إبراهيم، وإذا به يجد بداخله خريطة العالم، وعلى قارة إفريقيا توقيع العم إبراهيم، وفي الأسفل كتبت الآية: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. فانتبه جاد، وأيقن بأنها وصية من العم إبراهيم له، وقرر تنفيذها، وذهب يدعو لله في كينيا وجنوب السودان وأوغندا وكل الدول المجاورة، وأسلم على يده من قبائل كثيرة أكثر من 6 ملايين إنسان. وفاة جاد القرآني الداعية الملهم قد في الإسلام 30 سنة، سخرها جميعها في الدعوة لله في مجاهل إفريقيا، وأسلم على يده الملايين من البشر. توفي جاد الله القرآني في عام 2003 ميلادية بسبب الأمراض التي أصابته في إفريقيا في سبيل الدعوة لله. كان وقتها يبلغ من العمر 54 عاما، قضاها في رحاب الدعوة. أمه كانت يهودية متعصبة، وكانت معلمة جامعية وتربوية، أسلمت في عام 2005 من بعد 2 من وفاة ابنها الداعية. أسلمت وعمرها 70 عاما، وتقول أنها أمضت 30 سنة التي كان فيها ابنها مسلما تحارب من أجل إعادته للديانة اليهودية، وأنها برغم خبرتها وتعليمها وقدرتها على الإقناع لم تستطع أن تقنع ابنها بالعودة، بينما استطاع العم إبراهيم، ذلك المسلم غير المتعلم كبير السن، أن يعلق قلب ابنها بالإسلام، وإن هذا لهو الدين الصحيح. ولكن لماذا أسلم؟ يقول جاد القرآني: العم إبراهيم ولمدة 17 عاما لم يقل يا كافر أو يا يهودي، ولم يقل له حتى أسلم. تخيل، خلال 17 عاما لم يحدثه عن الدين أبدا. شيخ كبير غير متعلم عرف كيف يجعل قلب هذا الطفل يتعلق بالقرآن الكريم. وفي موضوع آخر وحصري، يذكر أن الرئيس نتنياهو زار بالأمس إحدى المدارس في تل أبيب، لكن ما حدث معه كان صادما للغاية. لقد دخل المدرسة وأخذ يضحك ويداعب الأطفال ويتصور معهم، ولكن لسوء الحظ أن من بين هؤلاء الأطفال كانت هناك طفلة مسلمة، وكانت هذه الطفلة مهتمة كثيرا بقضية فلسطين على الرغم من صغر سنها. سبحان الله. وكانت هذه الطفلة المسلمة من أصول نيجيرية، فإذا به يرى الطفلة المسلمة تبدو غاضبة وتنظر إليه باستحقار، فنادى عليها الرئيس نتنياهو وقال لها: تعالي إلى هنا. فاصطحبت المعلمة الطفلة المسلمة وذهبت إلى الرئيس نتنياهو، فجلس مع الطفلة المسلمة وقال لها: لماذا رفضت أن تأتي إلي؟ أنا هنا في المدرسة لأنني أحبكم جميعا. فقالت له: أنا فلسطينية أصيلة. فضحك نتنياهو وقال لها: يبدو على بشرتك أنك إفريقية ولست فلسطينية. فقالت له الطفلة المسلمة: نعم، أنا نيجيرية، ولكن فلسطين بلدي الثاني، فلسطين بداخل دمي. أنا أحب الشعب فلسطين كثيرا، وأنا مسلمة، ولا أحبك لأنك تبغض الشعب الفلسطيني، وهم إخواني، وأنت تقتل الفلسطينيين وتبعدهم عن المسجد الأقصى. فحاول نتنياهو الهرب من كلام الطفلة المسلمة،
وقال لها: هل جميع المعلمات هنا في المدرسة يحبونك؟ قالت: لا، أنتم تقتلون الفلسطينيين لأنهم يدافعون عن أرضهم. لماذا تعتدوا على أرضهم؟ وللمرة الثانية يهرب نتنياهو من الرد على الطفلة المسلمة، وقال لها: فلسطين هي أرض إسرائيلية في الأصل، وسنعيدها كما كانت. فقالت له الطفلة المسلمة: لا تقدر. هل تعلم لماذا؟ قال لها: ولماذا؟ قالت: لا تقدر أن تفعل ذلك، لأن فلسطين في حماية الله. وكان هذا الرد كالصاعقة لنتنياهو، وشعر بالخجل الشديد.